السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس؟ سنة سعيدة وما شكيت سنة سعيدة مع المعلومات اللي راهم يوصلوا فيا على بشرى العقبي. هذه بشرى العقبي هذه واحد الوقت حنا نشوفوها بنت فاميليا ومنا والاخر، بصح انا مع المعلومات اللي وصلوني ما شكيتش بنت فاميليا ومغلطه بزاف المجتمع الجزائري. المراة هذه كانت مزوجه مع واحد فلسطيني، ما باليش انا كيفاش الحياة تاعهم مليحة، ما باليش انا كيفاش. وبصح المشكل وراه المشكل، المراة هذه عندها خرج لها خرج الطلاق 27 مارس 2019. la date هذه نتوما خزروا مليح la date هذه، ودوك نوريكم تصاور من قبل الطلاق تاعها ومور الطلاق تاعها، خاطر كانت تخرج مع واحد هزاز تاعها كان يهز فيها، كانت تخون في راجلها ولا راجلها كان يخون فيها، هذاك المشكل تاعهم. ما باش نحكي صوالح على المراة هذه خاطر تاعنا تاع المجتمع تاعنا بزاف فاميلتهم يتبعوا فيها. كي طلقت le 27 3 2019، عندي تصاور من قبل ومور الطلاق تاعها، وهذه ما طبقتش الاخر العدة تاعها، ما تريح موا شهرين 3 شهور وبعد ربي يسهل عليها دير واش تحب هي. هذه لا لا، هذه مع المعلومات اللي عندي لهنا، دوك تشوفوهم، تبعوني ان شاء الله وتشوفوا بعينيكم يا خوتي. هذو التصاور هذو واش حبيت نقول لكم، ماشي ما كاين حتى trucage لهنايا، هذو التصاور باش جبناهم ماشي حاجة سهلة يا ودي. تصاورهم يهضروا، هما اللي يهضروا، فاهمينه. دوكا par exemple في التصويره هذه بوسه من العين، فاهمينه هيا، فاهمينه فيها. عباك بلي راكي قعرتيها، قعرتيها بزاف بزاف. حنا والله كنا غالطين فيك، وبصح واش نقول لك. وهذا شكون هذا؟ هذا ما شكيتش راجلك هذاك فلسطيني هذاك، ما شكيتش. حنا ما نقدروش نورو تصاور وجهه الاخر، بصح شوفوا ماشي la taille تاعو كامل. وهنا وراكم لهنايا، اوه راكم في الدار، ديتيه للدار، وهذه في البحر، هذه في الاخر، وكان بلاصة واحدة بالك انا نغلطوا رواحتينا، بصح راهي بزاف بلايص. هذه في البحر non. وهنا واش كاش خيوط في ماتيك ولا والو؟ عجب لي ربي، واقيلا حاجة شابه عطاك في ماتيك non. وهنايا دوك نوريكم واحد الفيديو بوف فايا. Monsieur Safer. صح ناخذ فينا. نخليكم مع الفيديو وتصاور هذو باش تشوفوهم على الطحان هذا والطحانه هذه اللي واش راهم يديروا. هذا الراجل هذايا ما كلب هذايا، على بالو باللي المراة هذه مزوجه وعندها عائلة وعندها جوج بنات، وبصح ما يحشمش هذايا. وان شاء الله راجلها يكون يوصلوه المعلومات هذو باش يشوف ثاني. زيدوا حقه مليح في la date اللي راح دوكا نخرج لكم تصاور الفيديو. شوفوا la date قبل الطلاق تاعها ومور الطلاق تاعها، وشوفوا معنا ونتبعوا ان شاء الله، وانتم تحكموا عليها، ماشي انا اللي نحكم عليها، فعايلها هما اللي يحكموا عليها. ماذا بيا يا خوتي les Algériens تنشروا كاع هذا الاخر les vidéos وتصاور باش يشوفوا الحقيقة تاع البشرى هذه اللي بهدلتنا وكانت مدلنا واحد النظرة اللي بنت فاميليا، هي ماشي بنت فاميليا على حساب التصاور هذو. وماذا بيا الناس les Algériens كاع يسمعوها ويشوفوها وانتم تجيجيو عليها ونشروا هذو التصاور. الله يشجيكم. Comment je prends soin de toi, t'as vu? Rien à dire. Et tant mieux. Heureusement que tu filmes comme ça, là, نكرت الخير ربي يخرج فيك. Ça, c'est une preuve. Bah oui, C'est tout. Dis-moi quelque chose. Je t'aime. Encore. Dis-le moi. عليك. Et toi? Je t'adore. Ça, c'est manicure ولا pédicure ولا massage des mains ولا شكل داير. هادو كاع 5 en 1. 5 en 1, voilà. هكا شو اللي عندك دراهم هكا شتي مع celle-là هادي شنو la droite؟ À la gauche. Gauche, non, يخطيك منها. C'est qui ma puce? C'est qui ton homme? Tu l'aimes? Oui, bien sûr. Oui, c'est tout. C'est tout. Tu l'aimes برك شوية. Je suis déçu. Toi-même, tu sais. Non, je sais pas. Non, il faut Tu le dire. sais pas, قولوا الله. Il faut le dire. Bien sûr que je t'aime énormément, à la folie. Waouh. Tu prends soin de ton mec, là, ton homme. Bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Avec plaisir. قلت لكم هادو من الناس اللي يقول لك في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، ربي يبعدهم علينا. Donc ما نقدروش حنا يجي انسان كيما هذا وتقول له لا لا لازم تكون مليح مع الناس وقد ما يكون قلبك كبير ربي حيرجع لك au retour. On s'en fout. ربي خلقهم هاك يا حليلهم، ندعو لهم بالهدايه de leur côté. انايا اللي غيدوني الناس اللي qui subissent، الناس اللي راهم يتالموا من الشر تاع هادو الناس. Donc j'essaie de donner des conseils، نحب نمد نصائح للناس اللي راهم يتالموا، non pas للناس اللي راهم يديروا في الشر، parce que اللي يدير في الشر راهو يدير في روحه.